هسه هذا وين راح؟ طنون، ولك طنون وين رحت؟ ابوي قاعد يدور علي. لك هذا خاطري هنا. ها ابوي طنون، جاي تسوي؟ ها ابوي، لا ما اسوي، قاعد اشيل نبق. قاعد تسوي نبق لو خاتل؟ قم قم، خل نروح نصلح الصوبة. باكر عقبة تتزوج ولازم تعرف هاي السوالف، تصلح، تغسل مواعين، كل شيء تسوي. يلا قوم. امي ده حظي لو لابد احسن لي. وين راح هسه هالطنون؟ ابوي طنون جيب لي الدرنفيس وتعال. اي ابوي جيت. تعال اقعد، اليوم راح اعلمك شلون تصلح الصوبة. ان شاء الله باكر وعقبه هم اعلمك شلون تغسل المواعين، شلون تغسل هدوم. ابوي صدق كذي تدوم هيك؟ اي ابوي بعد تعلمنا، احنا تعلمنا يوميا هيك. هسه بالله شغل الدقمه. كتلنا صدق كذب ابويا، هو انت مال زواج؟ هو صوتي مو صوتك. وبنهاية المقطع حبايب قلبي جبت لكم طنون اليوم حلقناه. ها شوفوه.